السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله اللي غنقدم لكم فيه طاغطو سيترون اللي كتجي لذيذه بزاف وبمقادير بسيطه وكتجي من اروع ما يكون. وهنا ان شاء الله غادي ندوزو المقادير اللي عندي فيهم 150 غرام من الزبده النباتيه اللي كتكون بحراره المطبخ. غنزيد عليها قريصه ديال المليحه، عندي جوج صفار بيضاتين، عندي 20 غرام من بودرة اللوز قياس 2 معالق ونص ديال بودرة اللوز، عندي 250 غرام من الدقيق، وعندي 80 غرام من السكر الثقيل. صافي ان شاء الله غادي ناخذ بول او هذا فاش غادي نخلط الخليط ديالي. غادي ندير 125 غرام من الزبدة النباتية اللي من طبيعة الحال كتكون بحرارة المطبخ. غادي نزيد بودرة اللوز، هاد اللوز اللي تنديرو في هاد لاباط هادي كتجي لذيذه. قريصه ديال الملحه، وما كتجيناش حتى لاباط ديال ناقص، عرفتي كتجي هاد لاباط ديال اي طاقط بغيتو ديروا هاد القياس هذا اللي عطيتكم، وهاد الطريقه اللي كنوريكم راه كتجي لاباط كتحمق وكتجي لذيذه بزاف. عندي 2 صفار ديال البيضاتين، غادي نزيد 80 غرام من السكر الثقيل. صافي غادي نخدم هاد الزبده مع هاد المقادير كلهم، نخدمهم مزيان حتى ان شاء الله يتخدم ليا ديك الزبده، يدخل فيها ديك اللوز والبيض وهذا يتخدموا ليا مزيان. عاد ان شاء الله غادي نزيد دقيق ونعجن غير بصبعاني، ما تحاولوش تدلكوا العجينه ديال الصابلي ما تتدلكش، غير نخلطوها بصبعاننا هكذا. والقياس هذا اللي حطيت لكم راه كيجي هو هذاك 250 غرام ديال الدقيق مع 150 غرام ديال الزبده، يعني نص المقادير ديال الدقيق. عندنا 250 غرام من الدقيق كنديروا النص ديالها زبده. صافي مع ديك 2 صفار ديال البيض كتجينا مع الدقيق هي هذيك، ما تحاولوش تزيدوا وعلى حسب الدقيق ديال كل واحد. المهم هانتوما ان شاء الله كما كتشوفوا في الفيديو غادي نجمع العجين ديالي، وغتشوفوا ان شاء الله القوام ديالها كيفاش غادي يكون. وهنايا ان شاء الله من بعد ما خليت العجين ديالي كترتاح مده ساعه، غادي ندوز ان شاء الله باش نطلقوها جميع. يعني غتشوفوا السمك ديال العجين كيفاش القياس اللي غيمكن ديروه في لي طارطوليت ديالكم باش ما يجيوش غلاط بزاف. هنايا ان شاء الله انا غادي نقص من العجين اللي عندي على حسب المكان اللي كنشتغل فيه. صافي وغادي نطلق العجين ديالي، وهانتوما معايا ان شاء الله غتشوفوا القياس اولا السمك ديال العجين كيفاش غادي نطلقها باش ملي كديروهم يطيبوا ما كيجيوناش من الداخل معجنين. وتا في الفرن ملي كيبغيو يطيبوا حاولوا ما تكونش العافيه مجهده، يعني يكون الفران سخون، ونقصوا النار ديال الفران ديالكم، خليهم يطيبوا على خاطرهم باش كيجيونا لون واحد، يعني موحدين في اللون. صافي هاد ان شاء الله غادي نطلق العجين ونتلاقاو ان شاء الله. وهنايا ان شاء الله شوفوا كما من بعد ما خرجتهم من الفرن، شوفوا اللوين ديالهم كيجي اللوين ديالهم موحد، كيجيو طايبين على حقهم وطريقهم، وتيجيونا تجينا ديك لاباط ديالهم كتكون هشيشه ومرمله. يعني ديروهم بهذه الطريقه وبهذا القياس اللي عطيتكم كيجيو لذاد، والله العظيم كنقولها لكم باش ديروهم راه كيجيو من اروع ما يكون. وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. غادي ندوز دابا ان شاء الله باش نحضروا الكريم ديال الحامض ديالي، وهانتوما ان شاء الله معايا.
وهنايا ان شاء الله غادي ندوزو نحضروا الكريمه ديال الحامض. عندي هنايا كاس ديال العنبه الحامض، عندي قشور جوج ديال الحامضات، حاولوا تحكوا غير ديك القشره الصفراء ما توصلوش حتى لديك البياض اللي كيكون مر. عندي 100 غرام من السكر سنيده، عندي هنايا 3 ديال المعالق ديال مايزينا، وعندي 3 ديال صفار البيض، 3 ديال صفار البيض، وعندي هنايا 120 غرام من الزبده النباتيه. صافي ان شاء الله غادي نخلط هاد المقادير ديالي غتشوفوا ان شاء الله الكريمه ديال الحامض. هنايا نسيت ما قلت لكمش، زدت كاس ديال العنبه ديال الماء، يعني كاس ديال الحامض وكاس ديال الماء، انا ما حطيتوش ولكن راه زدته. المهم غادي نخلطوا الخليط ديالنا مزيان حتى تعقد لينا الكريمه ديالنا، وندوزو ان شاء الله نعمروا لي طارطوليت ديالنا. وهانتوما معايا. ندوزو ان شاء الله نحضروا الموغانغ ديالنا. هنا خديت 6 ديال بياض البيض، غادي نزيدهم 4 معالق ديال السكر الفاني، وعندي 2 كيسان ديال العنبه ديال السكر سنيده. هنا يمكن لكم ديروا نصف الكميه، يعني 3 ديال بياض البيض مع شويه ديال الفاني قريصه، يعني تكون قل من 4 معالق، اولا ديروا واحد الخنيشه ديال الفاني، وهنا وتزيدوا كاس ديال السكر سنيده. انا هنا عندي حضرت لي طارطوليت كتار، يعني ضروري درت حتى الموغانغ باش تقدني ليهم كاملين. وهاد الموغانغ يعني علاش خليناها حتى الاخر عاد حضرتها باش تتبقى معنا مزيانه. وكما كتساليو ان شاء الله غير تساليو الموغانغ كتكون عندنا هذا لاباط ديالنا طيبناها وخرجناها من الفران. هذه الكريمه د الحامض حتى هي عندنا واجده، كتبقى لنا غير الموغانغ كنخليوها هي الاخرى. وكتشوفوا كما كنحضروها كندوزو نزينوا بها لي طارطوليت ديالنا. صافي هنا ان شاء الله غادي نبقى هكا كنزيد شويه ديال سنيده شويه بشويه، وانا كنطلع في داك البياض البيض. صافي حتى تشوفوا ان شاء الله النتيجه الاخرى، راه كيجي الموغانغ ناجح 100%. وكيجيو والله العظيم الناس اللي كلاو عندي هاد الطارطه سواء كبيره او هكا لي طارطوليت صغار، راه كيجيو لذاذ بزاف. وكنتمنى ان شاء الله توجدوهم وتحضروهم لرمضان ومن غير وفي هاد الايام ان شاء الله. كنتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وكملوا معايا الفيديو وجزاكم الله بخير. وهنايا ان شاء الله غادي ندوزو نعمروا لي طارطوليت ديالنا. هنايا بالنسبه للموغانغ كيبقى لكم نتوما الاختيار تزينوا بها كيف ما بغيتوا. دابا ان شاء الله انا غادي نكملهم وغتشوفوا النتيجه الاخرى ديال لي طارطوليت ديالنا. وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، وكنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم. واخا غبرت عليكم هاد الايام هادي، ولكن انا جيتكم ان شاء الله بوصفات زويونه، وصفات ان شاء الله اللي غتحضروا في رمضان. وتسناو ان شاء الله لي طارطوليت الثانيين اللي ديال الفرامبواز اللي تيجيو حتى هما لذاذ وتيجيو والله العظيم كنقولها لكم وما كنكرهمش. انا نحضرهم يوميا اللي كيجيو بواحد اللذه وبواحد الشكل ديالهم رائع. كنتمنىهم ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وحاولوا تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء والاحباب ديالكم. ما تنساونيش ان شاء الله من الاشتراك في القناه ديالي. كنشكركم بزاف، وكنبغي الناس اللي متابعيني كنقول لهم شكرا جزيلا. وكنتمنىكم ان شاء الله ديروا هاد الوصفات، راها ناجحه، ويعني ما كنحط لكم الوصفات الا وتتكون لذيذه وناجحه 100%. عاد كنشاركها معكم. كنتمنى ان شاء الله الفيديوهات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم. شكرا لكم، الى اللقاء في فيديو قادم ووصفه قادمه ان شاء الله. وتسناو لي طارطوليت ديال الفرامبواز.